السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله آوى من إلى لطفه أوى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له داوى بإنعامه من يئس من أسقامه الدواء، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله من اتبعه كان على الهدى، ومن عصاه تردى في هوة الهوى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة تبقى وسلاما يترى. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أيها المسلمون، ومن ارتفع قدره وعظم شأنه فلا يخاطب إلا بما يليق بمقامه واحترامه، ومن جليل الأدب معرفة الرجال ومعاشرتهم ومخاطبتهم على حسب ما يستحقونه ويستأهلونه. ومن فحش لفظه وساء أدبه وكان بذيا مولعا بالهجو والحط من ذوي الأقدار كرهه الناس ولفظه الجلاس. قال أبو عثمان: من جل مقداره في نفسه جلت أقدار الناس عنده، ومن صغر قدره في نفسه صغرت أقدار الناس عنده. وقال سفيان بن عيينة: إنه من جهل أقدار الرجال فهو بقدر نفسه أجهل. أيها المسلمون، وينبغي للنظير أن يخاطب نظيره في المهنة، وقرينه في الوظيفة، وصاحبه في الخلطة والشركة بخطاب الأوداء لا بخطاب الأعداء، ويتحدث معه بلسان المقاربة لا بلسان المغالبة. ومن الناس من يتعمد إساءة مخاطبة قرينه أو نظيره، ويروم مشاغبة زميله بحضرة الناس بقصد الغض منه والحط من مقداره، ويجادله في وجهه بما يرتفع عنه أرباب المروءات، ويواجهه بخطاب الإغضاب والإضجار، ويلصق به التهم، ويصغره بالإفك، ويحاربه بالكذب. وذلك فعل المغرور المستبد المستأثر الطامع الذي يروم الصعود على حقوق نظرائه والاستحواذ على استحقاق شركائه، ويطمح لإقصاء الآخرين بالمكائد والخديعة والدناءة، ويشتري النصر بالغدر والعلاء بالافتراء، ويرجو التوفيق بالتلفيق. وذلك ديدن من كان مذهبه النفاق وليس مذهبه حسن الأخلاق. وقانا الله وإياكم سبل السفهاء والجاهلين، وسلك بنا سبيل أهل الدين واليقين. وصلوا وسلموا على أحمد الهادي شفيع الورى طرا، فمن صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم على نبينا وسيدنا محمد بشير الرحمة والثواب ونذير السطوة والعقاب الشافع المشفع يوم الحساب. اللهم صل عليه وعلى جميع الآل والأصحاب، وارض عنا معهم يا كريم يا وهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واحفظ بلادنا المملكة العربية السعودية من كيد الكائدين ومكر الماكرين وحقد الحاقدين وحسد الحاسدين، وجميع بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفقه وولي عهده لما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين يا رب العالمين. اللهم احفظ جنودنا واحمي حدودنا وثغورنا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وانصرنا على من عادانا يا رب العالمين. اللهم اجعل دعاءنا مسموعا ونداءنا مرفوعا يا كريم يا